الحمد لله الكريم الجواد، خلق الإنسان من نطفة وجعل له السمع والبصر والفؤاد، أنزل الغيث مباركا فأحيا به البلاد، وأخرج به نبات كل شيء رزقا للعباد. نحمده تبارك وتعالى حمد الطائعين العباد، ونتوكل عليه توكل المخبتين الزهاد، ونعوذ بنور وجهه الكريم من الوعيد بسوء المهاد، ونرجوه تحقيق الأمل في الوعد والمعاد، ونسأله النصر في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. وأشهد أن لا إله إلا الله المضل الهاد، المنزه الذات عن الأشباه والأنداد، الفعال لما يريد ولا يقع في ملكه إلا ما أراد. خلق 7 سماوات طباقا بغير عماد، ومن الأرض مثلهن، وأرسى الجبال كالأوتاد. سبقت كلمته أن من أطاعه عز في الأرض وساد، ومن كفر أمهله وهو له بالمرصاد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأسياد، سيد الأولين والآخرين من حاضر وباد، خير من دعا وهدى وبالخير العظيم جاد، المبعوث رحمة فينا وبشفاعته يغاث العباد. أشجع الناس قاطبة إذا دعا داعي الجهاد، وأكرم الناس طرا إذا عز مال أو قل زاد. بعث والقوم في ذل الشرك قد ساد فيهم الأوغاد، ودعاهم إلى الهدى ولم يجد منهم إلا العناد. أراد بهم خيرا وتربصوا به الدوائر على كل جبل وواد، وحين خضعت أعناقهم بفتح مكة وأصبحوا كالرماد، نادى بعفوه وبالصفح الجميل من قبله المناد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه، حيث الصلاة عليه لنا خير زاد. ما نادى للصلاة مناد، وكلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون إلى يوم التناد. أما بعد، فلقاؤنا اليوم مع سورة الحاقة. سورة الحاقة سورة مكية، شأنها شأن السور المكية، تنبه الناس وتؤكد لهم قيام الساعة، وتثبت صدق النبي صلى الله عليه وسلم، وتصف أهوال القيامة وما فيها ونتيجة هذه الدنيا، وأنها إلى زوال. يقول الله تبارك وتعالى: الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. الحاقة يوم القيامة. سميت الحاقة لأنها حق لا شك فيه، حق الأمر ثبت ووجب، فهي الحاقة لأنها ثابتة وواجبة. وسميت الحاقة لأنه تحق فيها الأمور، أي تعرف حقيقتها. حق الأمر عرفت حقيقته، وحققته عرفت حقيقته. وسميت الحاقة لأنها تحق للمؤمنين الجنة وتحق للكافرين النار. وسميت الحاقة
الحاقة لأن الباطل فيها يمحق، وكل محاق بالباطل تحقه. حاققته غالبته، فحققته فغلبته. فهي الحاقة لأنها تحق كل محاق في دين الله بالباطل. الحاقة واجبة واقعة ثابتة، تظهر الأمور فيها على حقيقتها، يحق الحق ويبطل الباطل. الحاقة لفظ يقرع الآذان، ينبه ويلفت النظر، ويأتي الاستفهام للفت الانتباه. ما الحاقة؟ ما الحاقة؟ والأصل فيها ما هي. الحاقة ما هي؟ فجاء بالظاهر مكان المضمر، بالمظهر مكان المضمر. قال الحاق ما الحاقة، كرر، وجاء بها بدلا من الضمير لتهويل شأنها وتفظيع أمرها. الحاقة ما الحاقة، استفهام للفت الأنظار وشد الانتباه على عادة العرب في الكلام، والقرآن نزل عربيا. وما أدراك ما الحاقة، أي شيء أعلمك وأي شيء أخبرك بها، فهي فوق كل خيال، وراء كل عقل ومعقول. وما أدراك ما الحاقة، أكد مرة أخرى وجاء بالظاهر مكان الضمير. وما أدراك ما هي، لكنه قال وما أدراك ما الحاقة. ولو نلاحظ نجد جاءت كلمة وما أدراك وجاءت كلمة وما يدريك. وقد قيل إن كل ما قال الله فيه وما أدراك فقد أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم وأدراه وأعلمه. وكل ما جاء في قوله وما يدريك لم يخبر به النبي صلى الله عليه وسلم. إذن فقد أخبر بالساعة لكنه أخبر بصفتها ولم يخبر بموعد قيامها. أخبر عن أهوالها ولم يعاينها ولم يشاهدها. من هنا يقول له وما أدراك ما الحاقة، أي كل ما قيل في شأنها وكل ما أخبرت به عنها وعن وصفها وأهوالها شيء وحقيقتها شيء آخر. وما أدراك ما الحاقة. بعد قرع الأسماع بهذا الكلام ولفت النظر والتأكيد عليها وتسميتها بهذا الاسم، يأتي حكاية عن كذبت بها، كذبت بالحاقة، الحق، كذبت بالبعث، كذبت بالقيام. كذبت ثمود وعاد بالقارعة، اسم آخر ليوم القيامة، القارعة. وسميت القارعة لأنها تقرع الناس بأهوالها وأفزاعها، تقرع القلوب، تقرع الأجرام، السماوات والجبال والأرض، تقرعها فتفتتها. والقرع خبط الشيء الصلب بشيء صلب، ذاك هو القرع، قرع يقرع. فهي القارعة لأنها تقرع الناس وتقرع القلوب بأهوالها وأفزاعها، وتقرع كل موجود، بل الموجودات كلها بالجبال والأرض والسماوات، كل ذلك تقرعه تفتته. فسميت القارعة. وسميت القارعة من القرعة لأن أناس يدخلون الجنة
وأناس يدخلون النار، وكأنها قد أجرت القرعة بينهم، فأدخلت أناسا الجنة وأدخلت أناسا النار. والقارعة كناية عن يوم القيامة، وقد يكون القارعة مقصود بها عذاب الدنيا الذي حاق بثمود وعاد، والأرجح أن القارعة وصف واسم ليوم القيامة. كذبت ثمود قوم صالح، وعاد قوم هود بالقارعة. فماذا حدث نتيجة تكذيبهم؟ فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. الطاغية الفعلة المتجاوزة لكل حد معقول، طغى، جاوز الحد، تجبر، عتى. أهلكوا بالطاغية الصيحة التي جاوزت كل صيحة، الصيحة التي أهلكتهم جميعا ولم تبق منهم باقية، سميت الطاغية. أو أهلكوا بسبب الطاغية، أي بسبب الأفعال الطاغية التي فعلوها، فقد عقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم. أو أهلكوا بسبب رجل واحد. وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، ألا وهو عاقر الناقة أشقى الأولين. وسمي طاغية لأنه طغى وتجبر، كداهية وراوية، فهو طاغ وطاغية. فأهلكوا بسبب الطاغية وهو رجل واحد، أهلكت بسببه أمة إذ انبعث أشقاها، أشقى الآخرين. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها. وقال عقروها والعاقر واحد، لكنه نسب العقر للجميع لأنهم رضوا بفعله فدمدم عليهم ربهم بذنبه فسواها. تلك ثمود. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. الصرصر شديد الحر أو شديدة البرد أو شديدة الصرير والصوت. الصر الحر، الصر البرد، الصرير الصوت الشديد والصياح. هذه الريح الصرصر كانت شديدة البرودة، تعذب كما تعذب النار. وسميت صرصر من الصر لأن البرد الشديد يجعل الجلد وظاهر الجلد ينكمش وينقبض ويضم فيصر، كأنه يصر. أو من الصرير، من صر يصر صرا وصريرا، صاح بشدة وصوت بشدة. كل المعاني في الكلمة، فهي شديدة الإزعاج. صوت الريح مرعب يخلع القلوب، وهي أيضا شديدة البرودة. أهلكوا بريح صرصر عاتية، عتت عليهم، تجاوزت قدرتهم. وعاد، وما أدراك ما عاد، إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. كان الرجل إذا خبط الأرض برجله خرقها، برجله خرقها. قوة لم تعط لأحد من قبل، قوة في الأجساد، قوة في الأموال، قوة في الصناعات، قوة في كل شيء لم يخلق مثلها في البلاد، وقد فرغ ربنا من الخلق. إذن فليس قبلهم وليس بعدهم مثلهم، لم يخلق مثلها في البلاد عاد. فسلط الله عليهم الريح، الهواء
الريح الذي يأتي بالخير وبالمطر سلطه عليه 7 ليال و8 أيام. وسميت الريح عاتية، تجاوزت قوته وقدرته، بل تجاوزت قدرة الخزان. ما أرسل الله تبارك وتعالى من نسمة ريح إلا بمكيال، وما أنزل من قطرة ماء إلا بمكيال، إلا يوم نوح ويوم عاد. في يوم نوح عتى الماء وتجاوز قدرة الخزان فلم يستطيعوا حبسه أو السيطرة عليه. إنا لما طغى الماء طغى على الخزان، تجاوز قدرة الملائكة الموكلون بالمطر، تجاوز قدرته. وكذلك الريح في يوم عاد، أهلكوا بريح صرصر عاتية، عتت على خزان الريح. فالريح موكول به ملائكة، والمطر موكول به ملائكة، والسحاب موكول به ملائكة، وهكذا لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. في ذاك اليوم عتت الريح على الخزان، لم تهب بمكيال ولا بمقدار، تجاوزت. وتخيل ريح تفوق قدرة الخزنة الملائكة، تتجاوز قدرتهم وتعتو عليهم، كيف تكون؟ سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. 7 ليال قيل بدأت مساء الأربعاء، و8 أيام حسوما أي متتابعة، وقرئت حسوما بفتح الحاء. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما. حسوما أي متتابعة، حسوما أي قاطعة، حسوما مستأصلة، حسوما مشائيم، أيام شؤم عليهم. حسمت الدابة، كويتها بالنار لأداويها مرة بعد مرة، فالحسم الكي متتابعا، فهي حسوما أي متتابعة. أيضا حسمت الشيء، فصلته وقطعته وفصلته عن غيره. أيضا سميت حسوما لأنها حسمت كل خير، استأصلت كل خير. وسمي السيف حساما لأنه يحسم العدو عما أراد بك، يحسمه عن إرادته، عن إرادته إليك. والحسوم التي تحسم كل خير. وحسوما حال، وكذلك حسوما إذا قرأت حال للريح، أو حسوما مصدر أي حسمتهم حسوما. حسوما أيضا جمع حاسم، جمع حاسم. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما متتابعة، حسوما مشائيم، حسوما حسمت كل خير فيهم، حسوما استأصلتهم، حسوما قطعتهم، حسوما كانت شؤما عليهم. فترى القوم فيها في هذه الأيام والليالي، فترى القوم فيها في الريح، في هبوب الريح عليهم، فترى القوم فيها صرعى، جمع صريع، واقع ميت هالك، كأنهم أعجاز نخل خاوية. أعجاز أصول نخل خاوية بالية، أو خاوية منقعرة فارغة من الداخل، فارغة من الداخل. والنخل يذكر ويؤنث، كأنهم أعجاز نخل
خاوية مؤنث. وفي موضع آخر كأعجاز نخل منقعر ذكر، فالنخل يذكر ويؤنث. الأعجاز الأصول الجذوع، خاوية فارغة من الداخل أو خاوية ساقطة. خوى النجم سقط للغروب، وخوى المكان خلا من أصحابه، فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. ذاك الوصف قال فيه العلماء إن الريح حين هبت عليهم 7 ليال و8 أيام. هل ماتوا من أول يوم؟ أبدا. هل مات بعضهم وبقي بعضهم وكل يوم يموت البعض؟ أبدا. ظلوا أحياء 8 أيام طوال مدة هبوب الريح وهم أحياء يتعذبون بها. فقالوا كانت الريح تطيح بأطرافهم فتقطع منهم الرؤوس، تطيح برؤوسهم. فقال كأعجاز أصول نخل بغير فروع، بغير فروع، فطارت الرؤوس خاوية هالكة واقعة، تطير الرؤوس وتقع الأجساد. وقالوا بل كانت الريح تدخل من أفواههم وأنوفهم فتخرج أحشاءهم من أدبارهم، تدخل من فتحات الجسم من الأنف ومن الفم، وتأخذ الأحشاء الأمعاء والقلب والمعدة وكل ما في هذا الهيكل فتخرجه من الدبر، فأصبحت الأجساد خالية من الداخل، فكأنهم أعجاز نخل خاوي. وظلوا كذلك 7 ليال و8 أيام يتعذبون بهذه الريح مع شدة قوتهم وجبروتهم، حتى كان اليوم 8 حيث ماتوا جميعا وصرعوا جميعا، ثم حملتهم الريح فألقتهم في البحر، فهل ترى لهم من باقية؟ لذا قال فهل ترى لهم من باقية. لم يبق منهم شيء، لم يبق منهم أحد. هل ترى لهم من باقية، من نفس باقية؟ هل ترى لهم من باقية؟ هل ترى لهم من بقاء؟ باقية بمعنى البقاء كالعافية، كالعافية. هل ترى لهم من نفس باقية؟ هل ترى لهم من بقاء أو من بقية؟ هل ترى لهم بقية، بقية منهم، أو إنسان يبقى، أو نفس باقية، أو بقاء عموما. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية، فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله ومن قبله، قراءة من قبله جنوده، من عنده من جنود وأتباع. جاء فرعون ومن قبله من أتباعه وجنوده. وجاء فرعون ومن قبله الأقوام الأمم السابقة. والمؤتفكة بالإفراد، والمؤتفكة قراءة، والمؤتفكات قراءة. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة، الفعلة الخاطئة، الأفعال ذات الخطأ. ونسب الخطأ للفعل، والخطأ ينسب للفاعل، فالفاعل هو المخطئ وليس الفعلة، لكن الخطأ نسب إلى الفعل لتشنيع وتفظيع أفعالهم. جاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم. رسول المؤتفكات قرى قوم لوط، وهي مؤتفكات لأنها تفكت، قلبت، حيث حملها جبريل على جناح واحد من أجنحته 600 ورفعها
إلى السماء حتى سمع الملأ الأعلى صياح الديكة ونباح الكلاب ثم قلبها. فأتفكت والمؤتفكات قرى قوم لوط، وكانت 5 قرى، وفرعون ومن قبله. ثم قال عصوا رسول، أي عصى قوم فرعون موسى، وعصى قوم المؤتفكات قرى قوم لوط عصوا لوط. ونسب الأمر للقرى أي أهل القرى. جاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات القرى، أي وأهل المؤتفكات. وأهل المؤتفكات كل هؤلاء جاءوا بالفعلة الخاطئة والأفعال الخاطئة، وعصوا رسلهم. عصوا رسول ربهم. ورسول قد يأتي بمعنى الرسالة، ورسول يأتي مفرد ويعنى به الجمع، كقوله تبارك وتعالى: اذهبا إلى فرعون لموسى ولهارون فقولا إنا رسول ربك. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. أخذهم الله أخذة رابية زائدة عن كل توقع. ربا يربو، زاد وتضاعف، ومنه الربا. أخذة رابية، أخذة زائدة متضاعفة عن كل أخذة أخذ بها الأمم الأخرى. أخذة هؤلاء أشد وأنكى وأفظع، زادت وربت وتضاعفت عن كل الأخذات التي أخذت بها الأمم السابقة. جاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. ويأتي التذكير بقوم نوح والإنعام، والكلام عن هذه الأمم والأقوام زجرا لقوم محمد عليه الصلاة والسلام، تخويفا لأهل مكة الذين عصوا رسول ربهم، وكأنه يحكي لهم عن أمم قد سمعوا بها ومروا على ديارها، ويقول لهم: اذكروا هذه الأمم واذكروا ما فعلت واذكروا النتائج، فلا تفعلوا فعلهم فيحدث لكم ما حدث لهم. ويمن عليهم ويقول: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. يمن عليه لما طغى الماء، طغى جاوز الحد، طغى على الخزان، كما قلنا: ما من قطرة إلا وبمكيال. أما في يوم إهلاك قوم نوح طغى الماء بغير مكيال. حملناكم في الجارية، السفينة التي تجري بأمر الله تبارك وتعالى، تجري بهم في موج كالجبال. حملناكم، والخطاب لأهل مكة، ولم يكن أحد منهم حاضرا في يوم نوح، لكن المحمولون في سفينة نوح وأبناؤه ومن آمن به هم أصل الدنيا بعد الطوفان، فكأننا قد حملنا ونحن في أصلابهم. من هنا يقول: إنا لما طغى الماء حملناكم، أي حملناكم وأنتم في أصلاب آبائكم. لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. لنجعل السفينة. وقيل إن أوائل هذه الأمة قد رأى بعضا من هذه السفينة. لنجعلها الفعلة، القصة، إنجاء نوح ومن آمن معه وإهلاك كل ما على الأرض. لنجعل هذه الفعلة والقصة تذكرة يتذكرها الإنسان ويتعظ ويلجأ إلى الله ويخشى العذاب ويخشى العقاب ويرجو الرحمة، وتعيها أذن واعية. الأذن الواعية، الأذن التي عقلت عن الله تبارك وتعالى وانتفعت بما سمعت من كتاب الله. وعى الشيء
حفظه في نفسه، وعاه يعيه وعيا. فالوعي أن تحفظ الشيء في نفسك، أما أن تحفظ الشيء في غيرك فهو الإيعاء. أوعى حفظ الشيء في وعاء، أوعى حفظ الشيء في وعاء، وعى